سلام البنات، سلام حبيباتي، جسبك راكم لاباس، جسبك راكم غادي نتوما تشوفوا في هاد الفيديو. هي اول فيديو ليا في قناتي سيرين ستارز. نتمنى انه يعجبكم المحتوى تاع قناتي. راح ندير فيه تحديات، مقالب، فلوجات، فيديوهات عاديه الى اخره. طبعا هاد الفيديو درته باش نعرف بروحي. انا اسمي سيرين، من بلد الجزائر، عمري 12 سنه، عايشه في العاصمه. نقرا دي زماني سام، وان شاء الله نحققوا الحلم، وان شاء الله تكبر عائلتنا اكتر، وان شاء الله نحققوا الحلم نتاع مليون او مليون ونصف فما فوق، وتكبر عائلتنا شويه بشويه، وربي يوفقنا. و تشاو.